السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من يومين طلع علينا محمد أبو تريكة لاعب الكرة المصري المعروف بتصريح ضد الشواذ جنسيا، وانهم بينشروا فكرهم وعلمهم في اي ظروف مناسبة وغير مناسبة، وان ده فعل قوم لوط، ومن وقتها والدنيا هاجت عليه ضده وضد القناة اللي طلع عليه. انا حبيت اسلط الضوء على ان اللي عمله محمد أبو تريكة ده شيء طبيعي، في حين انه بيعمله الغرب لكن ضد المسلمين. تعالوا نشوف. أبو تريكة قال تصريحات ضد الشذوذ الجنسي وإنها ضد الفطرة الدينية والإنسانية عموما، وإن الترويج ليها ضد ديننا ومبادئنا، وإن واجب على المسلمين عموما التصدي لمثل هذه الظواهر والترويج ليها. لا شك ان كلام محمد أبو تريكة هو كلام اي انسان مؤمن بدين، سواء مسلم او مسيحي او حتى يهودي، او اي انسان بيحترم نفسه وبيحترم فطرته الانسانية. لكن مجرد التصريح اللي قاله ده قام عليه مدعين الانسانية والحرية. الموضوع من البداية ان ده علم الريمبو، واللي بيتخذوا الشواذ علامة مميزة ليهم. تسألهم معناه ايه؟ يقولك انت بتهزر، ده علم المثلية، ده اكبر دليل على ان احنا بنتقبل كل الاطياف وبنتقبل المختلفين معاهم وبنتقبل كل الاديان وكل الافكار واللي بيعارضنا. نسألهم طب مش متقبلين ليه كلام ابو تريكة؟ تسألهم طب مش متقبلين ليه كلام واحد زي محمد ابو تريكة والمسلمين عموما؟ ليه ما دام بتقبلوا كل الاراء مش هتسمع الا الصوت ده بالظبط؟ وفجأة الهجوم عليه أصبح حاد جدا بسبب إن هو قال إن ديننا وقيمنا ترفض الأمر ده، وفجأة مطالبات بطرده من القناة، وإن القناة تقدم اعتذار، والاعتذار طبعا عن شخص قال رأيه ودينه بيقول إيه، وهو نقل رأي دينه كمان في حاجة شاذة بيرفضها كل صاحب فطرة سليمة. CNN والديلي ميل والتايمز وغيرهم بيطالبوا بطرده من القناة واعتذار القناة. لكن أهم حاجة بقى بعد الحملة اللطيفة دي إنك تبقى مؤمن تمام الإيمان وتعتقد تمام الاعتقاد من داخلك إن الناس البسكليتة دول لا بيؤمنوا بتقبل الرأي والرأي الآخر، ولا بيؤمنوا بالانتقاد وحرية الآخرين في التعبير عن آرائهم. كل ده هري بالنسبة لهم ولا ليه 30 أي لازمة. لما تتكلم عن الشذوذ فأنت فتحت على نفسك أبواب جهنم. الشذوذ الجنسي أو المثلية زي ما بيسموها بالنسبة لهم مش حرية اعتقاد فكر ولا ممارسة، لا، دي بالنسبة لهم عقيدة. مؤسسات دولية وأممية بتحكم وسائل إعلام، وكل دول في بعض بيحموا المثلية مش لأنها حرية، لا، لأنها عقيدة جديدة ليهم، واللي بيهاجمها يبقى بيهاجم نظامهم ومؤسساتهم. في الأندلس زمان كانوا بيحطوا للمسلمين خنازير، واللي ما كانش بياكل منها يبقى مسلم ومتشدد وعدو ليهم. فالخنزير وقتها كان هو المقياس اللي بيقيسوا بيه المسلم ويعرفوا هو معانا ولا مع الناس التانية. وده بالظبط اللي عمله قسطنطين الملك لما كان عايز يعرف الناس اللي أمنوا من اليهود أصبحوا خلاص مسيحيين مؤمنين ولا لا، فكان برضو بيحط لهم الخنزير، لأن الخنزير عند اليهود حرام، فبيشوف هل هياكلوا، لو ما كلوش يبقى يهود يتقتلوا، انما لو كلوا يبقى مسيحيين معانا. الخمر والخنزير كان بالنسبه لهم معيار، معاه ولا ضد، معيار لولائهم. فالقساوسه وقتها كانوا بيقولوا ان الناس دي اللي هم في الاندلس مش ولائهم لينا ولكن ولائهم لدينهم، وانهم لسه مسلمين. فالخنزير النهارده بقى المثليه الجنسيه او الشذوذ الجنسي. المعيار النهارده هو علم الشواذ. اللي عمله أبو تريكة عملوا ناس قبله، والناس دول تعرضوا لاضطهاد شديد. اضطهاد الحرية طبعا اللي هم بينادوا بيها هناك، بس طبعا لو ضدهم ما تبقاش حرية، تبقى دي كده تطاول، انما لو معاهم دي حرية. وده زي مثلا اللاعب الاوزبكستاني الدور شومرودوف كتب على تويتر وقال انا لاعب كرة قدم ولا استريح مع ذلك، يقصد الشذوذ. تخيل ان اطفالك يلعبون كرة القدم مع الشواذ. اللعنة، لا. لماذا يقبل الناس هذا كأمر عادي؟ الرجال للنساء والنساء للرجال، استغفر الله. هو كده دخل الميزان بتاعهم، وفورا تويتر طبعا مارست عليه الحريات الأمريكية والأوروبية وتم إغلاق حسابه على تويتر. بعض المحنكين هيقول لك هو يعني مش من حق البسكليتات إنهم يعبروا عن ما يعتقدوا بيه وميولهم الشاذة. الحقيقة لو أنا شايف ان من حقك تعلن عن ميولك الشاذة، يبقى اقل حق ليا ان ارفض الكلام ده واعلم ولادي ان ده مخالف لديني
ومخالف لانسانيتي، وامنع ان هم يشوفوا التصاوير دي. ما دام انت صورتها خلاص انا همنع اولادي ان هم يشوفوها عادي جدا. وعادي جدا دي لما بنقولها عشان هو ده الطبيعي، ان احنا نرفض كل شيء شاذ عننا. يعني كل واحد بيرفض فعل الاخر اللي مش عاجبه عادي خالص. وابسط مثال على كده فرنسا اللي بتعتبروها اشهر دولة علمانية اعلنت منع سجود اللاعبين في بعض البلديات. الخبر بيقول الصلاة والسجود ممنوعان في الملاعب الفرنسية. والخبر بيقول ان عمدة بلدية نيس الفرنسية قرر منع الصلاة والسجود خلال المباريات التي تجرى بهذه المقاطعة. والخبر برضو بيؤكد ان ده رد على قيام بعض اللاعبين بالصلاة اثناء التدريبات والمنافسات الرسمية، وكمان في الاحتفال بالاهداف. يعني مجرد ان واحد يسجد لله شكر لما يجيب هدف ده في حد ذاته مرفوض في فرنسا. وخلي بالك ان الهجوم على اللاعبين اللي كانوا بيسجدوا اللي هو اصلا نازل فيهم الخبر ده كان كبير جدا جدا من العلمانيين. فالعلماني سواء عربي او غربي لا يقبل تماما سجود اللاعب في مباراه مثلا جاب جون او كده. والامر ده بيوجعه قوي كده من جوه، تحس ان هو انت بتسجد ليه وانا كافر؟ اللي هو انت عندك عقده التخلف دي. فتلاقيه هنا استحاله يتكلم عن الحريه وحريه الاعتقاد او ممارسه الدين او غيره، لكن يتكلم عن ايه؟ ان هو عايز يقمعك ما تعملش كده. هو ده اللي في دماغه. يعني العلماني عنده مصطلحين بيستخدمهم في الوقت ده. لو شاف شخص بسكليته ورفع شعار الشواذ يقول دي حريه، من حق اي شخص ان هو يعني يعبر عن ميوله الجنسيه زي ما هو عايز براحته. لكن لو شاف حد بيسجد لله شكر يقول ايه ده، دي تفرقه بين اللاعبين، وده كده نوع من انواع التمييز والعنصريه. هم دول دماغهم. انا طبعا مش بقول الكلام ده عشان مثلا ايه انا بعاتبهم مثلا، لا انا بالنسبه لي هم ولا فارقين. لكن اللي فارق فعلا بالنسبه لي هو انت المشاهد يبقى عارف ان الناس دول كده. بس انا طبعا كنت عايز اتكلم عن حكم الشذوذ في الاسلام وفي الاديان الاخرى، لكن لقيت الحديث عن تناقض الغرب والعلمانيين محتاج يتسلط عليه الضوء شويه، خصوصا ان حكم ما يسمى بالمثلية الجنسية معروف في الاسلام والمسيحية واليهودية، سواء حرمته او حكم من يفعل ذلك. انا خلصت تعليقي سريعا. لو مهتم بمحتوى القناة اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق لو عندك، ولو عايز تدعمنا رابط البيترون والباي بال اسفل الفيديو. اشوفكم على خير، ولا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.